السلام علیکم۔ آج ہم انشاءاللہ سورۃ البلد کو پڑھیں گے اور اس کے الفاظ اور تلفظ کو بہتر طور پر سیکھ کر ادا کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ چلتے ہیں سبق کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا اقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة اب ہم پیچھے سے ایک مرتبہ پڑھ لیتے دوبارہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا أقسم بهذا البلد وأنت حل
هذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق اللہ العظیم. آج کا ہمارا سبق یہیں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئی صورت کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.